مرحبا بكم مجدولين. Comment vas-tu؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، الصراحة عييت شي شوية ولكن الحمد لله فرحت حيت دابا عندنا واحد ال rendez-vous ديالنا. I was so down، كنت ال mood ديالي في الارض، ولكن فاش تلاقينا قلنا غنصوروا هاد l'épisode، l'énergie automatiquement تطلع. Et surtout فاش شفنا les feedbacks ديالكم et les messages اللي كيوصلونا par rapport les épisodes الاخرين اللي كانوا قبل، c'est incroyable. انا en même temps كنقول لكم thank you so much et bien sûr اي avis ديالكم، اي commentaire، on le prend en considération. مرحبا بكم في حلقة جديدة ديال موروكو بودكاست. بعدا تسناو تسناو تسناو. عرفتي انا واحد جوج كبقى. علاش؟ زعما ال happiness. ولكن قبل كاينين شي ناس دابا كيتفرجوا في هذا l'épisode باقي ما تفرجوا épisode الاول. ديروا pause، سيروا تفرجوا épisode الاول باش تفهموا وزيدوا l'épisode الثاني. Oui، دابا l'énergie، دابا هاد الكلام اللي كيخرجوا من عندي من الراس راه كلام ديال العيا. دوزت واحد النهار، واحد السيمانه. حالتها زعما خايبة ولا زوينة ولا؟ ماشي خايبه، كنت نقول زوينه. ولكن خدمة بزاف. زوينة حيت خدمة بزاف، مليئة بالتحديات. من فيها التحديات بزاف. فيها التحديات بزاف، ولكن الصراحة فرحان. ولكن شنو التحدي؟ بنتي يا مسافر. لا مسافر، صحاب لك انت مسافر صافي، مسافر على قبل content، مسافر. عرفتي اش طرا دابا؟ ناري ناري ورا الناس، عرفتي مع من الناس داك الفان مع الناس، مع شي واحد كيبغي يدير. لا لا ادم كنبغيك اخويا، ولا كنبغيك. المهم انت راه فيه هو هاد قال لي خويا انا كنبغيك. لا دابا كتشوف الناس كيشوفوني مسافر، ولكن كنسافر على قبل ال contenu، كنسافر باش نقدر ندير واحد المحتوى زوين، contenu زوين وفنيوان و diversifié. و bien sûr انا كنت دابا كتفرج في هاد l'épisode وكنتي باقي ما كتعرفناش، معاك مجدولين، spécialiste nutrition sportive اللي هي اخصائية في التغذية الرياضية et coach d'entraînement fonctionnel et content creator ديال ال fitness wellness وكاع الحوايج زوينين. ومعنا ثاني محتوى entrepreneur غزال كيدير content زويون. احنا في épisode جديدة ديال موروكو بودكاست اللي كل مرة كنهضروا فيها على des sujets مختلفين، كنديروا des réactions et كنضحكوا et كنستافدوا en même temps. Donc انا la semaine ديالي دازت full خدمة. اجي بعدا événement داز هاد السيمانة، événement ديال happy birthday، happy birthday، happy birthday to you، happy birthday to you. جبت لك كاطو غير كليتو. ايه خلاتني بلاكه والله يعطيك بلاكه. سير بحالك سير بحالك، داكشي علاش ما جبتلكش كاطو. والله شحال في عمرك بعدا؟ ناني ما عرفتش، حنا les femmes ما كنحملوش نجاوبوا على هاد la question. انا اش كتجاوبيني دابا؟ لا انا قضيتها كتعجبني بنادم يقدر راسو، c'est pas جو. انا دابا درت 28 عام. 28 تبارك الله، يعني بقات لي عامين ندير 30 عام. وباقي 30 وباقي لك حياتك كاملة باقي crazy. وتبارك الله 28 عام وشوفي فين وصلتي اليوم تبارك الله. والله الله يخلي لك صحتك. Énorme plaisir. We're doing so good. Actually we are. I'm so proud of us to be honest. الحمد لله. Et كنحس بلي كل عام كتبقى بحال كت clôturer شي حاجة ب des leçons، ب challenge جداد، بشي حوايج اللي كنتي شحال هذا كيبانوا لك في الشكل ما كتامنش بهم، دابا كتولي كتامن بهم كثر. Et الا if I have زعما let's bring it to the table، حطوها في الطابله شوية هكا. شنو اتاي؟ ما كرهناش صراحة. صراحة next time. ياك والله next time نجيبو شي براد اتاي، نسوي شي اتاي زوين حليوات هكا. اوي صافي نصوبو شي حلوة. It's a reward. غا ديكور. لا ديكور، انا تحط لي حلوة ديكور ما كاين. خلي هذاك الشيء. شنو هو نسولك يا ياسين، شحال عندك العام دابا؟ 27. 27 OK. صغير منك بعام. شنو هو ال signe astrologique ديالك؟ Gémeaux. Gémeaux. انا Balance. Balance ما فيكش balance. اسقط. انا واخا كنفهمش مزيان في هادشي، تقول لنا في les commentaires. اللي كيفهم قولوا لنا شي شوية ال compatibilité ديال friendship ما بين Gémeaux و Balance. ها هي question ليكم، واش كاينه compatibilité؟ حيت صراحة compatibles، on est très compatibles صراحة. اللي ما كيصدعنيش وما كنصدعوش صراحة. هادي ادوبتها هو transition ديالو هاد اللعيبة، سمحوا لينا. دابا انت 27 OK، ما بيناتنا والو. اشنا هما 3 leçons اللي تعلمتي داك العام؟ وانت هي كتحس براسك بلي درتي ديك 27 عام، شنو هما les leçons ولا voilà اللي تعلمتي؟ عطيني ثلاثه، let's pick three. بعد اول حاجه، الاولى واهم حاجة هي you can't buy time. ما تقدرش تشري الوقت. الوقت هي اهم حاجة اللي عندك في الحياه. donc انا وليت كنحسب وقتي غالي، ما كاينش. الا ما بغيتش ندير شي حاجة ما غاديش نديرها. قبل كنت كنقول نقدر ندير هادي، نقدر ندير هادي، نقدر ندير هادي. sacrifier. voilà، وبقيت كتقول الناس نقدر نتلاقاو ونديرو هادي وندير. لا، دابا كنرجع كنقول داكشي اللي important انا في الراس وانا ليا، ياك. ثاني حاجه. زوينة هادشي اللي قلتي. ثاني حاجه. Whatever، قول قول، ما خصكش، en fait ما خصكش تجي perfect. تقول بغيت غير lesson، بحال you are دابا كتنصح في شي واحد. بحال كنصح شي واحد. ولا نقول انا. قولي انت. je pense que واحد الحاجة تعلمتها بزاف هي ما تعول على حتى شي واحد في حتى شي tâche، واخا تكون صغيره. Agree. كتعطي لواحد واحد la tâche يديرها، كتولي عندك une dépendance ليه، واخا mais كون tâche يديرها لك ديك la personne، واخا تكون ديك la personne خدامه عندك، ça n'a rien à voir. كتولي you depend on that person and حتى كتسالي ديك la personne، النهار غترشق لها دير ديك la tâche عاد غتبغي ديرها. donc وهادشي غير ماشي غير في tâche ديرها. مثلا كتبغي ت planifier un voyage مع une personne، مثلا كتبغي ت planifier un business، كت planifier un rendez-vous، كت planifier شي حاجة بحال هكا. donc you rely on people and كيبقى فيك الحال مني. المهم انايا كضرني بزاف مني كندير مع une personne كنكون très engagée et ديك la personne ما جاي ما غاداش بنفس l'engagement ديالي. exemple اللي غتفهموه بزاف هو relation، هي بحال un couple ما غاديش بنفس l'engagement، واحد engagé في la relation ديال بصح، واحد vraiment مسوقش. et كتجيني بحال كتولي واحد النوع ديال ال dépendance، بحال انت you depend on that person حتى كترشق ديك la personne عاد تقدر تعيط لك، تقدر تصيفط لك message، va planifier des trucs. et je pense هاد القضية المهم تعلمتها بزاف، c'est que اي حاجة غنديرها، je dis n'importe quoi، المهم حنا ولينا كنديرو دابا inconsciemment، ولكن حتى في les tâches الصغارين، في بلاصة ما نتسنى حتى غنتلاقى مع ديك la personne ناخذ معاها coffee، عاد ديك الساعة je vais voir مثلا غندير brainstorming شي حاجه، غنبدا brainstorming انا قبل نجي انا واجد au-delà de ta présence، tu vois. Don't rely on anyone، rely on yourself، هي اللي خاصك دير. Exactement. نتوما المهم كيف ما كان l'âge ديالكم، كنتو باقيين كتقراو، كنتو خدامين، كنتو كبارين، هاد حاولوا ت adopter وها في كل phase ديال حياتكم. كنتي باقي تقرا، ما تسناش حتى الاخر ديال العام عاد ت préparer مع الناس، تعول عليهم بلي هما اللي غيفهموك et tout. المهم حاول انت دير le maximum، ديك الساعة ما تقدر تلوم حتى شي واحد اخر حيت انت تكيتي عليه شويه، tu vois. هي ماشي خيبه، ولكن حبذا لو انك تعول غير على راسك 100%، و it's hard راه. I agree، I agree. Au bout d'un moment الدماغ ديالك ما كي ما تقدرش دير كلشي بوحدك. كيبغي يدير. Voilà، ولكن داكشي علاش you need to prioritize tasks. مثلا دائما كنقولها، خاصك تبدا بداك الشيء اللي صعيب وتزيد القدام داك الشيء اللي ما بقاش زعما less صعيب، كيفاش غادي نقولها، sous catégorie، voilà، exactement. وكتبدا بحال هكاك وانت غادي وانت غادي، و planification حتى هي importante. علاش؟ حيت عندك الصح، ملي كتعول على الناس راه déjà ما كيكونش عندك داكشي en main، كلشي معول على شي واحد اخر. تسنى تسنى، داروا داروا، ما داروش ما داروش، alors que الا كنتي معول ليك على راسك. ياسين، تخيل اليوم بغيتي تخرج، tu as envie شي تخرج، تشا تلبس، تبان beau gosse، لا ودير مع صحابك كاملين خواو بيك. كيبقى فيك الحال. يبقى فيك الحال صراحه. اي غتقول لي oui، غتقدر ديك الساعة تهز la voiture وتمشي لراسك، mais c'est ماشي نفس الحاجة كون انا م planer انني soit بيهم ولا بلا بيهم، خارج خارج ولا داير ديك الحاجة anyways. et المهم هاد تمشي ديما بهاد la mentalité ديال ديما غادي، you're not expecting anything literally. زعما الا كانت شي جملة تقدر تعوض لينا هادشي كامل اللي قلنا، هي ما كتسنى حتى شي حاجة من حتى شي واحد. Tu vois، نقدر نعطيك دير حاجة ولكن حتى الا ما درتيهاش انا عارفه نديرها، tu vois. I agree. ماشي حتى في الخدمة sometimes كيكون شي field، المهم شي département مثلا جديد عليا في الخدمه، et parce que tu fais la rotation ديال les postes، كتبقى تدور على poste poste ملي كتكون خدام عندك un business et tout، et tu خاصك تقيس كلشي، okay. تقدر تخدم ناس وتقدر تخدم des experts، et je pense اكثر حاجة خصكم ت investiو فيها، المهم الا كنتي خدام في un truc ديالك، هي خدم ناس اللي احسن منك في حاجات اللي انت ما تتعرفش. Voilà. وتقبل انك ما تتعرفش. Delegation. خاصك delegate. You need to learn how to delegate. ما يمكنش تكون كتعرف كلشي، ما يمكنش تكون واعر في marketing، واعر في designing، واعر في launching، واعر في ال branding، واعر في ال product، واعر في، ما يمكنش تقيس في كاع les aspects. امن عندك شي حوايج واعرين، tu vas les développer, mais عطي فرصه aussi للناس اخرين اللي comme ça. ولات المهم ولات عندي انا واحد la conscience ديال راك كتعاون في ال marché travail المغرب، tu vois. المهم واحد la كتعاون. كتعاود. كتربح، كيربحوا، كيتربح. واعر. Voilà, exactement. Incroyable. كتبارطاجي باش تقدر تكبر. كيجاك هادشي؟ هذيك عاوتاني. هي wise. 28 عام ولات عندها الدماغ واعره. وي وي، ولات كطير دابا مجدولين. ولكن اخر حاجه بغيت نزيد انا حاجه اخرى اللي هي الثالثه من دوك من الثلاثه اللي الثلاثة. قلتي لي. ناري نسيتها، واش شتي؟ سي بشويه عليك. كنت باغي نقول نسيتها انا راسي دابا. بلاتي. راسي c'est دابا. Par rapport à quoi exactement? Par rapport à يه، يلا فكرت فيها. ملي كنكونوا باقي صغار بروش كيكونوا ناس صحاب بزاف. Yes, true. وملي كتكبر وكتزيد في عمرك، le cercle ديالك كيبدا it's shrinking، كيبدا كيصغر كيصغر كيصغر. علاش؟ حتى كتولي ما عندك شي ثلاثة ولا أربعة صحاب مع من تقدر تهضر، le reste ما تلاقى معاهم مرة في الشهر، مرة في شهرين، مرة في 3 شهور. علاش؟ حيت دوك ثلاثة ولا أربعة اللي باقي عندك صحاب راه عارفين في داكشي اللي انت كدوز. مثلا الا كنتي concentré 100% في خدمتك، راه vie sociale ما تبقاش عندك. ولكن عارف ديك ال week-end ملي باغي تديكونيكتا، تعيط ديك صاحبك هذا، واه صاحبي بخير الحمد لله، كي غادي في داك الشيء، وغادي تلاقى معاه. وكاينين شي صحاب غادي يسحاب ليهم انت وليتي snob، بقيتيش كتلاقى معاهم، بقيتيش كتهضر معاهم. Donc automatiquement عندهم واحد ال mindset différent. وحاجه اللي تعلمت انا في هاد انا نقول في هاد ال5 سنين هادو اللي دازو، I lost a lot of friends. علاش؟ حيت مفوكسي في خدمتي، مفوكسي في داكشي كامل. لكن هاد الشيء هي الحياه، حنا كنكبروا وكنصغروا le cercle d'amis ديالنا. هادو هما الثلاثه اللي نقدروا نهضروا عليهم. تكون un sujet اللي هي friendship, how it works. مثلا مجدولين كتعيط عليها باغا تخدم، ما عمرها عيطات عليا نتقهوى ولا شي حاجه بحال هكا، حيت صراحة شوف. ها كنضحك، ها كنضحك، ها كنضحك، ها كنضحك. زعما دير. ها كنضحك عندك. Listen, je pense que هاد القضيه عندي انا بزاف، que وليت شويه toxique مع صحابي، وليت شويه toxique dans le sens de كاع صحابي كنخدم معاهم. اه، وليت انا dépression على قبل. و دابا انت جيتي دابا قلتي لي بالضحك، ولكن راه وسط الضحك ديال كاينه كاينه، دابا حنا ضاحكين. دابا هو ضحك، ولكن راه تيحشي الهضره. ياك؟ لا، كيفاش كنحشي؟ كتقول شي you mean it. I mean what? زعما بلي راه it's true بلي we never met just to have fun. Actually بصح we never met just to have fun. The first time. ولكن why? You know why? You know why? Because even if we're talking now in a podcast, I'm having fun with you and I'm having fun talking. That's true. ومثلا انا وياك we're in the same industry، خدامين في ال content، عندنا ال business à côté وخدامين في ال content حتى هي، so we understand each other. Donc ملي كنتلاقاو صراحة. كنهضروا content، نقدروا نكريو content حتى هي. We enjoy doing this. عرفتي كون جيني، je pense غادي نقول لك 6 سنين هذه تقريبا، حيت 6 سنين هذه باش 6 سنين باش ما بقيتش ساكنه مع les parents. غادي نقول لك الا بقات une personne كتقول لي كل مره انا busy، انا ما مساليش، انا occupée، ما قدرش نتلاقى معاك، وكاد la personne فيها عياقه، خلي عليك هاد la personne، quit، ما عندك ما دير بها، ghosting، تا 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 تا. المهم relationship هذيك حاجه اخرى، واخا يكون كيدير bench press يجاوبك خرج على ناري ناري، مشيتي فيها، cut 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 cut. كيكون how my girlfriend expects me to يطلق كل شيء ويبدا لا. It's so fun. المهم ودابا مع الوقت كان de plus كنغرق في الخدمه، de plus كان كيعجبني شنو تندير عاوتاني. ماشي كنتسنى غير امتى نخرج من الخدمه. Certes تعيا، tu es fatigué، ولكن في نفس الوقت كتقول oui, je fais un truc que j'aime. راه c'est l'équipe, c'est mon équipe, c'est ma famille, on est ensemble. الناس اللي كنخدم معاهم انا اللي كنختارهم، انا اللي كنقول oui, je veux cette personne نخدم معاها، donc rien n'est imposé. Donc كاينين بزاف ديال les avantages, mais كاينين بزاف ديال les inconvénients، et ما فيهم هو ان الوقت ديالك very very restricted. I think I rely on you في هاد القضية بزاف بزاف. What do you think؟ شي حاجة بعدا بغيتي تزيدها من غير هاد القضيه؟ لا، الصراحة I agree 100%. حتى انا مرة مرة انا I feel bad sometimes. Sometimes I feel bad حيت كنقول دائما لا، ما نقدرش، لا، راه غدا خصني نفيق بكري، لا، ما بغيتش نخرج حيت خصني نخدم في ال weekend. وكاينين بزاف الناس ما كيفهموهاش، زعما كيسحب لهم ال weekend راه باش تقدر ترتاح وداك الشيء. ولكن let me tell you something اللي هي مهمه، وانا الصراحة باقي ما قدرتش نديرها. انت قدرتي ديرها، قلتيها ليا، اللي هي ولا ماشي انت اللي قلتيها ليا، يقدر Monday to Friday على قبل الخدمه، Friday night disconnect، خاصك déconnecter. انت ما قلتيهاش، donc انت بحالي. I would love to do it as well، ولكن كيجي السبت في الصباح كنبدا نخدم عاوتاني، الحد كنبدا نخدم عاوتاني، and this is super bad. كتستق، كتحس راسك ما درتي والو، ضيعتي نهار. It's not like this. خايبه، ولكن دابا كتجيني باقا vibe زوينة وخايبه في نفس الوقت. خايبة خايبه، ما كايناش زوين. Workaholic, workaholic، خايبه. And a lot of businessmen, business girls, business women, whatever, they say the same thing. They say شوف، you need to take 1 or 2 days off work during the week to reconnect with family, with friends, with yourself. حتى هي مثلا انا كيعجبني ندوز واحد الوقت بوحدي في الدار، كنتفرج في واحد الفيلم، طافي التليفون، طافي كل شيء، كنركز غير في ذاك الفيلم. انا فراريت. يصور épisode جديده. لا، ولكن can you relate with this؟ 100%، مليار في المية، اللي بغيتي. ولكن واحد الحاجة مهمة اللي نتوما عارفين، c'est que فاش كيقول لكم مثلا غادي نخدموا 5 ايام اي غادي نرتاحوا يومين ديال ال weekend، راه 5 ايام كنخدموا. يا السجل الجهد. Focus، ماشي ديك 5 ايام ديال كتخدم وكتغش في pause déj وكتخرج بالزربه، لا. Pause déj ما كايناش. كتغش. واش عندك pause déj بعدا؟ Non. ما عندكش. Oublie, oublie, oublie، ما كايناش. انا ما عنديش pause déj. دابا انا كنقولها باش ن généraliser parce que 15 دقائق باش تاكل، هي اللي كندير انا الصراحه. انا نقول لك، ممكن جاب question جديد، واعرة واعره، زوينه. كيفاش كدوز نهارك وكيفاش كت créer دوك les pauses؟ كيفاش كدير ليهم؟ وما بين pause و pause شنو تدير؟ زعما how you، كيفاش كتوجد النهار ديالك؟ Voilà، مثلا une personne كتفرج فيك دابا، étudiante ولا étudiant يقراو، ولا une personne خدامه، salarié، cadre، خدام pour son propre compte. المهم كيفاش كدوز نهارك باش يشوفوا الناس how you organize، و voilà. So أنا I organize in priorities. I put my priorities. Priority الأولى اللي عندي وغادي تبقى في حياتي كاملة هي الصحة. الصحة، مثلا كنمشي كنتريني، أول حاجة كندير كنفيق مع 6 الصباح، كنمشي كنتريني. عارف كنفيق مع 6 باش نمشي نتريني، ما كنفيقش مع 6 باش نبقى نسكرولي في التليفون ولا نتفرج في شي movie ولا شي حاجة. كنفيق، كنمشي كنلبس حوايجي، كنتريني. من ديك 6 ل9 وقتي هذاك، 3 سوايع دياولي. تليفون كاين في mode sommeil، حتى واحد ما غادي يعيط عليا، حتى واحد ما غادي يصيفط ليا message، ما غادي نجاوب حتى واحد. Urgence ما urgence، وقتي من 6 9، 9 كتدخل في الدار، عندك 10 دقائق باش تقدر تصوب الفطور ديالك. الفطور ديالك قهوه، ما بين كناكل كنفطر كنجاوب في الكومونتيرات، زعما داكشي اللي نقدر ندير ما بين كناكل كنديرو. ومن بعد script، script ديال الفيديوهات، وكنحاول نصور قبل الغدا. علاش؟ حيت مورا الغدا كنحس بشي عجز داخله، tu vois. Donc مورا الغدا كنبدا كن éditer ولا كنفكر في شي concept اخر، وفي نفس الوقت كنتفرج في شي بودكاست ولا كنتفرج في شي فيلم، شي حوايج ما خاصنيش نفكر فيهم بزاف ولا ما خاصنيش ندير فيهم بزاف، زعما نحط فيهم بزاف l'énergie، حيت عرفت مولا الغدا عندي ديك la baisse d'énergie. علاش؟ حيت فيقت مع 6، ترينيت بزاف، درت بزاف الحوايج في الصباح، donc في العشية عندي ديك l'énergie شوية طايحه. Déjà l'énergie, les glucides. Exactement. Tu dors et presque on a presque عندنا نفس programme الصباح، 6 الصباح، moi 6، 6:30، ماشي 6 ولا 6:30، كنفيق، je tape ma séance، كنرجع للدار، كنفطر، كنمشي directement كنلبس، كنمشي كنخرج من الدار. ما كنقدرش نبقى في الدار. الا بقيت في الدار ما والو. والو والو والو. Et خاصني نمشي لل bureau directement. كنمشي لل bureau. الا كانوا عندي les consultations كندير les consultations، كنحاول نكاليهم في دقه واحده، mais généralement كنمشي للبيرو، خدمة خدمة خدمه، من بين داكشي كامل اللي عندي حتى ل 12 ولا الوحده، mais غالبا 12. غنقول لك غدا direction الدار، نعس، كنعس sieste، une sieste، كندير pause، كنقسم بها النهار ديالي، كنعس vraiment، كنفيق بحال it's new day، كنفيق، فهمتيني؟ شحال كديري في la sieste؟ كندير ساعتين حتى 90 دقيقه. تبارك الله، ساعتين د la sieste هادي. ال sieste فيها 15 دقائق. لا لا لا. power nap. 90 دقيقه، داخلين power nap. 90 دقيقة ديال la sieste، تبارك الله. تتفيق جديد، كنلبس حوايج جداد. جيني في هادي والله. it's a new day تنقول لك. It's a new day, it's a new life for me and I'm feeling. نردوها The Voice. ان شاء الله. نردوها The Voice. شو عندك سويت شويه. عرفتي داك اللي كيضحك، déjà هضرنا عليه، المهم. المهم شمن ياسين قال هكا، غندوزو على les réactions احسن، هاد الهضرة ديما ندير. سير، réaction الاولى. هنا هاد les réactions هادو اللي كاينين هنا راه ما عارفينهاش، la régie كتجي وكتعطينا داكشي اللي وجدات. تنحس براسي زعما زعما هضرنا في ال topic. vraiment ما عارفينش شنو كاين. شوف، قبيلة جات l'équipe، y avait ادم ويقول لي مش لي شنو هو ال sujet ديال البودكاست؟ قلت ليه écoute، راه والله ما عنديش فكرة على البودكاست، على ال sujet، راه كنجي كنجلس on parle، راه كيما تصورات، راه الا فكرت راه مشات. انا بعدا j'arrive pas à préparer، هادي نهضروا عليها. انا ما كيعجبنيش. انا كتحل الكاميرا تنهضر، الا سكريبتيت ولا بديت كنوجد وكذا ça donne pas. je suis quelqu'un très spontané، et الا تقادت الهضرة غير غادي ندرفس فيها وغيجي داكشي حالته وغنبان fake، donc it's not me. المهم هاد الحوايج كتعلموا مع الوقت. نرجعوا لل sujet اللي هو friendship. واو، تلاح داك Beyblade، Beyblade، واو، ملي كنا صغير كنا كنلعبوا Beyblade، كان عندي بزاف les toupies. كانوا عندك. كديش. oh my God، واخا انا كان عندي، بالنسبة لي بحال راه un jeu plus ولاد. Jeu plus ولاد. كناخذو، كان كيعجبني بزاف وكنت كنتفرج فيه. الا كنتو je pense تتبا كنتو كتفرجوا فيه، كتبان لك داك Beyblade it's turning، كدور وتلاحوا وحدين اللي ما قالوش يدوروا. ومهم l'effet ديال هذاك l'élément الواحد على les éléments كاملين اللي حداه، وهذا غير élément، فما بالك انسان. we got energy، حنا من les créatures اللي عندنا ال frequency very طالعه بزاف، so كانت امباكتاو من الناس اللي حدانا. انت عادي داخل سوق راسك، حداك une personne تتخدم، تضرب تماره، تتريني، je sais pas، كتتحرك فيك ديك l'énergie ديال انت تتبغي دير la même chose، انت تتبغي توجد tes repas، ولا مثلا انت مثلا friends ديالك they travel a lot. شوف، you are simple. Simple. You are what you hang out with. True. You are. ما تقدرش تهرب منها. ما تقدرش تهرب منها، وانت هي la moyenne ديال خمسة الناس مع من كدوز وقتك. دائما خاص يكون شي واحد تحت منك وشي واحد فوق منك. علاش؟ حيت انت غادي تقدر توري هذاك اللي تحت منك كيفاش تقدر توصل لل niveau ديالك، واللي فوق منك غادي يقدر يوري كيفاش انت تقدر توصل لل niveau ديالو، وبحال هكاك اللي كيتكرا cercle باش تقدر كاملين طلعوا الفوق. نفس الحاجة اللي ورانا هاد ال concept، هاد la vidéo ديال توبيه. توبيه. C'est quoi توبيه؟ La toupie. اه هي لا. توبيه، حنا ضربناها بالعربية وصافي. OK، واحد الحاجة زوينة c'est que قالها، المهم ما تقدرش تهرب منها، c'est que parfois كتجي l'impression كيتحب لك راسك باللي راه واخا انت مع une personne اللي ما تماش وتتبان لك ما تماش، كتقول لا لا راه ما غنشد منها والو، زعما I won't get touched، I won't get infected. راه غادي بحال fruit، كتحط fruit مقاده حدا fruit خاسره، تتخسر، ما كتقادش الاخرى اللي خاسره، بالعكس غير ديك اللي مقاده تتخسر. Deuxième réaction. دابا على قبل هذا ال sujet، ياك حنا عايشين في كازا. الناس اللي ما عايشين في كازا راه ما غاديش يعرفوها، ولكن دابا عام وكنشوف كازا كاملة كت transforme، كلشي كيتبدل، وراه بزاف داكشي اللي كيتبدل، التروتوار كاملين كيتبدلوا، الطرقان، لا لا بزاف والله الا الطرقان كاملين كيتصوبوا. والله I'm so Me too، it makes me happy حيت كاين واحد ال changement كبير دابا بدا كيدار. ما c'est pas un truc اللي عاودوا لك عليه، كنشوفوها، حيت en fait quand tu es كازاوي، كازاوي تزاديتي et tout، كتعرف كازا مزيان، genre كازا بشكل كازا est spéciale. Et هاد les changements ديال les ronds-points كيفاش كي développ او، الطرقان، les espaces verts كاينين بزاف. Et دابا كاينه une implantation ديال اكثر من 60 toilettes publiques، يعني غادي يزادوا اكثر من 60 مرحاض عمومي. واللي بغا يزعم يزعم. على كي زعما؟ زعما بغيتي دير. بغيتي دير الخير براسك. Je pense que initiative زوينة بزاف. What do you think؟ انا صراحة ما عرفتش، la question اللي كطيح لي في بالي صراحه، واش غادي يكون فابور ولا بنادم غادي يخلص؟ حيت تواليت زوينه، كتبان زوينه، ماشي تواليت، سمح لي، راك شري تواليت ديال فرنسا ديال بلاستيك، كيدخل واحد ما تقدرش تدخل من وراه، les toilettes du Châtelet. انا personnellement je pense غادي يكونوا payants. انا ما كرهتش يكونوا payants، واخا ثمن رمزي صغير، غير باش بنادم يحافظ عليهم. ولكن ما عرفتش واش déjà وقت كنقول. واش déjà شفتي les toilettes اللي كانوا في la côte في عين دياب؟ Non. شحال هادي كانوا في عين دياب، Port 13، Port 15 وداك الشيء، كانوا les toilettes publiques في la plage. عرفت، oui. D'accord. بنيين هكا. Voilà، exactement، كانوا بنيين مزيانين مزيانين، حيدوهم كاملين. علاش؟ حيت الناس تكرسوا عليهم. Voilà. هذا هو المشكل الكبير دابا اللي malheureusement حنا عندنا واحد la mentalité المغاربة اللي هي اللي ما كايناش زعما في الداخل ديالي، في طوموبيلتي وفي داري، ماشي ديالي، donc غادي نوسخو، انا مالي. Alors que en fait الطريق ديالك، exactement، الطريق ديالك، التروطوار ديالك، كلشي ديالك، ما تروحش الزبل، غير تكيس في داكشي اللي الناس كيعطيوك باش في داكشي اللي زعما الا بغيتي تستعمل تواليت مثلا، حنا غادي نهضروا على تواليت، غير فكر في هذاك اللي داز قبل، الا كان تكرفس على ديك التواليت تقول هادشي ما فيا ما نمشي ما ندخل. ولكن الا هذاك اللي قبل منك ولا هذيك اللي قبل منك فكرات زعما تكيس دوك التواليت، راه غادي تقول vraiment tu vas consommer فرحان. Genre ما غنمشيوش بعيد، راه غير في restaurant ملي تدخل التواليت وكتبان لك نقيه، tu es en mode OK، y a une personne اللي كانت قبل مني، au-delà de la personne اللي خدامه تما qui n'a pas تكيسات. من بعد. Voilà، donc la même chose غادي دير انت. زعما Intérieurement. غادي تكون حاجة زوينة يكونوا les toilettes زوينين، surtout كازا. كازا كاينين فيها الناس بزاف، population en circulation في 2024 هي 6 millions 6، راه c'est incroyable quand même. لا لا، وغير les gens les fixes في كازا واحد 2 مليون ونص حتى 3 fixes، واحد 6 مليون ونص في كازا en circulation كل نهار. الناس اللي كيجيو يديروا la navette، الناس اللي خدامين في كازا، الناس اللي غير كيدوزو لكازا باش يمشيو destination اخرى. Donc toilettes publiques حاجة زوينة صراحه، mais ما عرفش شنو غادي يعطي. خاصنا نشوف، بغيت نشوف how it's gonna be، واش غيبقاو clean، واش بحال كيف قلتي ال plan اللي كانوا ديال les toilettes اللي كانوا في la plage ديال عين دياب، ولا المهم how it's gonna be. Donc دابا je pense on va passer la dernière réaction. ناري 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 ناري. علاش هاد الفيديو؟ دابا هادي كتعقدني انا بال food vlog. علاش؟ علاش هو culture l'Indien، ياك هادشي من l'Inde؟ Oui، مكتوبة Indian street food. Indian street food. شوف، straight to the point، vas-y دوي نتايا. لا، سير straight to the point، سير. هو غيقول لك ال culture ديالهم، كيف ما واحد كيجي لمراكش عندنا الجامع الفنا وداك الشيء، ولكن ما عرفتش علاش كنقول لا، المغرب هذاك الشيء راه بنين، ماشي بحال ديالهم، tu vois. شتي؟ دابا كل واحد تيدافع على بلادو، ولكن واش جرب هادشي تاكلو؟ ما نقدرش نجربو. أو. جربت مرة واحدة street food في بالي، كرشي ضرتني. بالي. وراء هادوك. بالي don't eat. بس من بالي. انا I would غير You would. غير انا نبغي نجرب الحشرات. أه؟ نبغي نجرب مثلا حشرات، like insects، ناكلهم. بعديك بروتين. المهم ما عرفتش كيفاش تاكلهم. انا انت ناكلهم. déjà؟ لا، ما عمرني كليتهم. نهار غادي ناكلهم غادي يبان لك vlog. okay. ما غاديش ناكلهم الا ما صورتش vlog. okay، what do you think في هاد la vidéo بعدا؟ شنو؟ صراحة بعدا راه it's their culture ياك، ما غاديش نكريتيزي. لا، ما كريتيكيهمش. ما كريتيكي هذاك الشيء ديالهم. انا نقدر نجرب هذا الشيء déjà حيت طايب، داك الشيء كيطيب، donc les bactéries كاملين كيتحركوا، تحركوا، تحرقوا، ياك؟ donc déjà هادي اولا. ثانيا كنشوف الناس بزاف كياكلوا نفس الحاجه، donc هذيك ça me rassure. ثالثا انا كيعجبني دابا كنقولها حيت ماشي خالي، حبيبي كان قال لي واحد النهار، كنت سافرنا في Afrique du Sud، وكان قال لي: شوف ياسين، انا فين ما مشيت خاصني نجرب spécialité ديالهم، عرفت ولا ما عرفتش شنو. من ذاك النهار فين ما مشيت في واحد البلاد جديد راه spécialité، ما عرفت كاع شنو كاين. درت واحد ال food vlog، درت جوج food vlog فيتنام، ما عرفت، ما كنتش عارف شنو كناكل، غير كناكل. واخا I think فيتنام c'est genre لا، كاين شي حويجات، فيتنام اكثرية الماكلة حرام، donc اكثرية الماكلة ما نقدرش ناكلها. donc خنزير. exactement، ولكن الماكلة اللي قدرت ناكل كنسول زعما واش هادشي حلال ولا ما حلالش، حيت عندهم une grande communauté تا هما ديال المسلمين. c'est vrai. وكنجرب، ولكن كنجرب شي حوايج ما كنتش عارفهم، و you discover new tastes، هذيك اللي كتعجبني. هذيك discovery. donc يقدر غادي تقدر زعما تجرب هادي وغادي تقول هادشي بنين. انا صراحة نشوف هادشي كتقول زوين، ولكن ما خصنيش نقول هادشي، ولكن غنقولو quand même. ما كي فاش كنشوف videos ديال Indian street food ما تنقدرش صراحه، ما تقدر. ممكن شي حويجات هكذا، شي حويجات فيها الروز، اللعيبات اللي تنعرف انا فيه واخده واكله ديالهم، واكله Indian food، ولكن so good. it's yummy، كاين حويجات زوينين بنانين، ولكن Indian food. المشكلة ال Indian food، من بعد Indian food خاصك تمشي لدوك 60 تواليت اللي غادي يديروا في كازا. داكشي علاش خصهم يديروهم فلوس. voilà. شنو هي اكثر حاجة weird اللي كليتي في شي بلاد، ولا باقي ما كليتي حتى شي حاجة اللي weird جاتك؟ weird اللي جاتني bizarre، والله ما نقدر نعقل دابا، خصني نفكر فيها. حتى كنفكر ما frog، ولكن frog it's not. frog، wow. frog ماشي bizarre، كاين بزاف الناس زعما بحال الدجاج، it's so yum. بحال الدجاج، بحال الدجاج، هذيك عاديه. ما بغيتش نقول اكثر حاجة bizarre كليت صراحه. علاش؟ لا لا لا. قولها قولها. لا لا. لا، قولها، لا دابا غادي تقول open mind. لا لا، مش كليتها في المغرب en plus. او شنو كليتي؟ لا لا لا. لا، شنو كليتي؟ لا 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 لا. صافي. بلاتي، okay، نقول اللعيبات اللي كلينا كاع، الحيوانات اللي كلينا. يلا سير. How the podcast turned out. المهم دجاج. دجاج. اللحم. اللحم، البقري. المعزي. المعزي. زيت. الحجل. اه. الحجل. شنو هي الحجل؟ ما عرفت. ما لا. هو داير بحال داير هو بحال الدجاجه، ولكن ماشي كبيره. الدجاجه، non non non، ماشي هذاك مارادونا. la dinde. la dinde. لقيتو تا هو، لا، حجل هو كله منقط، بحال منقط. ال chameau. chameau كليتو وشربت الحليب ديالو، كليتو كامل. زيد الفوق حيوانات، كلب. non. ماما، انت كلتي كلب؟ non، انت كليتي كلب؟ لا. انا ليش ما كنتيش عارف شي مش انا ما عرفتش، ولكن لا لا. لا كله عاد شي بشوية كنبقى نقول. crocodile، crocodile ما عمرك كليتيه؟ crocodile jamais، بنين crocodile؟ واعر واعر، كليتو في كينيا. يعني واعر. I wouldn't زعما. عرفتي كتشد crocodile، شديت واحد ال crocodile بحال هكا كنشدو. كنتخلع. ومن بعد الليلة قلت لي واخا تخلع كلام هذاك لا مشيت عليها. Snake، قلتي snake زوينه. انت راك وكلا صاحبي، راك شي عادي. كلا crocodile وكلا حنش وكلا ضفدعه. عادي، داكشي زوين زوين بنين. كان غير بنادم. لا لا، بنادم ناري، واش تقدر تاكل شي بنادم؟ لا لا، شو غنقفروها. شي إنسان. لا، قولي اه ولا لا، اه ولا لا. لا لا. لا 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 لا. لا. بروتين، لا كتاكل باكل. كتسافر بزاف، parfois كيهرب ليك. ضرب نفس الناس، نضرب سميتو، ضرب. شوف، je ne veux pas dire des bêtises, mais ثعلب. شنو هي الثعلب؟ Renard. كيتي renard كيتاكل؟ ما كيتكالش normalement, mais بحال ال crocodile ما كيتكالش. Mais لا، crocodile كيتكل. C'est vrai, mais ماشي حلال حيت عنده النياب. بصح؟ آه. بحال دابا le renard, je savais pas moi aussi. ما فراسيش. Voilà. بصح في ديك الفيديو كانوا قالوا لي في les commentaires ماشي حلال، ماشي. Exactement. الحمام. Pigeon. Pigeon هذيك. كليتي. الستيلا. Canard, clairement. Canard لاكي. شنو اخر؟ صافي, c'est bon، سالي انا فهمت. حنا carnivores، حنا كيعجبنا. لا لا، انت extrême. كيعجبنا بروتين. Carnivore. بروتين بحال هكا. ولكن نسينا ما قلناش لهم واحد. شنو؟ Sponsor ديال la vidéo. ومن بعدا لابسه واحد من sponsors ديال الفيديو اللي هي Happy Body, the fastest growing clothing active wear company in Morocco, baby, let's go. Happy Body حيت ثقتوا فينا et عجبكم ال contenu اللي تنديرو انا ياسين في هذا البودكاست et اختاريتو انكم sponsorisيونا, donc ça fait énormément plaisir انا نكريو content زوين. Et من غير Happy Body كاينه SpaceX اللي هي espace de coworking فين تقدر تجي وتكري l'espace ديالك, soit salle de réunion, soit غير une chaise الا كنتي باقي étudiant ولا freelancer وباغي تخدم غير على your own. Et تقدر تاخذ حتى des bureaux, des espaces اللي يبقاو عندك مثلا شهر، عام. Bref، كاين بزاف ديال ال options. SpaceX اللي كاينه في كازابلانكا في سيدي معروف. لا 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 لا، المهم سيروا تابوناو لداكشي كامل، سيروا كومونديو في Happy Body على حساب مجدولين moins 2%، يلا. Love my friends like that. و frais de livraison على حسابي. يلا. سير. 2%. شوف، ما كاينش الضحك et SpaceX. لا، تبارك الله عليك. سنت تبارك الله عليك، شو arrête, j'aime bien ce que tu fais. Donc دابا يا شنو باقي لينا؟ بقينا oui non ولا شنو؟ Régie. Régie. اسئلة خفاف باش الناس يعرفوكم اكثر، قهوة ولا اتاي؟ Coffee. Coffee 100%. Coffee 100. ما كاينش. 100%. اتاي بالنعناع كيعجبني. ولكن coffee في الصباح الريحه. حيت دابا ما نوفز، حيت دابا اتاي مغربي خصو شوية د الوقت والقوام وداك الشيء، donc قهوة دغيا كتاخد. صافي، تصوبي اتاي. Bien sûr، ما شتيش la vidéo ديالي كنصاوب كسكس؟ Oui، شفتها، couscous semoule complète, semoule complète، ياك semoule. شوف، كانت اول مرة غنصاوب كسكس في حياتي، c'était grâce à ديك la vidéo، زعما داروا معايا خير. تبارك الله عليك. وجاو زوين والله، زعما الناس كلاو قالوا لي c'est bon, c'est top pour une première fois، اول مرة دير كسكسو جاو واعر. عجبني الحال بزاف. ما دوقتينيش. وا صاحبي، والله حتى شي مرة نتلاقاو نصوبوا un truc traditionnel, toi et moi. بات. نصوبوا شي رفيسه ولا un truc comme ça, je sais pas, un truc. صافي، سير. Toi, tu kiffes بسطيله بالدجاج. بسطيله بالدجاج, j'adore، ما كنعرفش نصوبها. Moi aussi. صعيبة. نعلموا عليها. تعلموا عليها، سير تسطيحه concept. Go. احسن بسطيله. واش تريني sport collectif ولا sport individuel؟ Individuel، ما عنديش مع الكره وال basket. Collectif. أو. كنحماق على الكره. Collectif كتلعبي؟ حماق على البادل، كرة، I love كرة، padel، ال handball، هادو كاملين كيعجبوني بزاف. حتى انا كيعجبوني، ولكن what are the most common sports you do, individual sports؟ صراحة individuals, parce que I do individual sport because there is not enough individuals that I can be in، فهمتيني ياك؟ You got me؟ كان ال punchline غادي. I mean، كيعجبوني sport collectif ولكن ça dépend la clique, l'équipe, la team اللي معاك. و je pense que منها كبرنا وبزاف بزاف ديال les préoccupations، مشغولين بزاف د الحوايج que tellement زعما. وليت كنقدر ندير هاد القضيه، مثلا كندير بادل مرة في السيمانه، كنزيد des activités au-delà de l'activité اللي تندير انا every day، اللي هي bodybuilding fitness، اللي كنمشي نتريني في la salle. وليت كنزيد مثلا في بلاصة ما ندير cardio في la salle كنمشي ندير بادل، في بلاصة ما ندير cardio في la salle كنمشي ندير séance ديال الكره، كنمشي للبحر، swimming. المهم كنحاول نزيد بزاف ديال les activités في السيمانة في دقه واحده. المهم دابا هي ولات more trends وسماوها hybrid athlete، لان كدير بزاف ديال sport في دقه واحده. I love this. I love this, but زعما it's something I used to do من شحال هذا، ولكن it just دابا it got a name which is beautiful. إيه، بحال دوك الناس اللي كان كيسحب لهم راه ما تيعرفوا يديروا حتى شي حاجه، like كيديروا بزاف الحوايج دقه واحده، they got a name: you are hybrid. Hybrid athlete. Next. Do you consider yourself a hybrid athlete? Absolutely. Oh yeah. I've been a gymnastic girl. I've been doing yoga. بديت أنا بيوغا at the beginning, like flexibility shit, my hand next to my زعما. يلا next. Voilà, بخوت شحال يعني je comprends pas. واش تزقل الفطور ولا تزقل العشاء؟ Skipping dinner. Same, skipping dinner. قبل كنت skipping breakfast. انت؟ نقدر، لا صراحة نقدر ن skip breakfast. شو كيشوفني واش غنتبعو انا فهمتي؟ لا، انا كنحماق على الفطور، وفطور pour moi un repas très important. تانا. ولكن عشان نقدر نسكيبي parce que انا ماشي وكاله، par contre ياسين كيسكيبي، فهمتي؟ انا وكال، لا انا عزيز عليا الفطور حيت مورا la séance de sport ديالي، مورا الرياضه، مولف واحد الفطور مزيان complet، عامر protéines، les bons macros، healthy fats وداكشي كامل، باش نقدر ندوز النهار مزيان. والعشاء نقدر نحيد العشاء الصراحه، ولكن مرة مرة كنتشهى شي عشيوه healthy زوينة وكنتفرج وكنديكونيكتا. حتى هي العشاء واحد l'activité باش نقدر نديكونيكتا. اشوف كتجي sometimes، je vais pas dire des trucs، كتسمى طقوس. شنو طقوس؟ شو بحال عند العشاء sometimes ملي كتاكل بكري، العشاء بكري، like rituals. Rituals، اي. I don't know what to translate. Rituals ديالو زعما الطقوس ديالو. الا كليتو العشاء بكري، عقلوا عليا، حاولوا تجربوها، خذوا مع ديك 7، خذوا مع ديك 7، ولكن خصك تكون بادي نهارك بكري بزاف. ما يمكنش تبادي نهارك مع 12 وبدا مع 7. 7 يلاه دير ال goûter. انت حاول تبدا شوية مع ديرو مع 7، وكت شي drink، شي salade زوينة هكا، كتفرج شي حاجة تتعجبك ولا شي بودكاست، ولا كتفرج في موروكو بودكاست، علاش لا؟ Et en même temps you are chill. كتوصل ديك 10 max كتكون عيتي، طفيتي وكتنعس directement. What do you think? Majdoulini, experte en nutrition et coach en sport fonctionnel. I love my friend والله. بدات Get me a friend better than that. Get me a Bro, boom! I agree 100%. انا راه كنتعشى بكري، كنحاول نتعشى مع ديك 7 8، وكنعس مع ديك 10، باش كنخلي واحد ساعتين قبل ما نقدر نعس. It's the good thing to الا قدرتوا، المهم before to close up، الا قدرتوا نعسوا قبل 12 ديروا لي احسن حاجة كامل. دير. 12 12 بحال كونوا بحال شي اميره سندريلا، 12 تكون في الناموسيه، مخشي، ناعس مقاد، هو هذاك، parce que au-delà 12 كتبدا تقصر في راسك، ونقدروا نهضروا عليها في شي sujet. ولكن قبل منها تفرجوا في البودكاست. Bah oui. تخلص ب la carte ولا تخلص بالكاش؟ تجاوب ولا تجاوب؟ Credit card. شنو كاش. باغي digitaliser؟ كاش كاش، لا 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 لا، كاش زوين. يلا زيد نهضروا عليها. علاش؟ عليها. لا حيت story لا. time. ناري ناري، هذه نقدروا نهضروا عليها، topic كبير هذه، كاش ولا كارت. علاش déjà carte؟ لا، حيد على كارت، تليفون، Apple Pay، Apple Pay، كلشي كيعرفك، Google Pay، Apple Pay، هذيك ساهله، عندك التليفون طاق. How I feel when I pronounce something I'm not paid for. ان شاء الله غادي يخلصوا، المهم. ان شاء الله. هذيك اللعيبة ديال خلص بالتليفون ساهله، حيت دائما عندك التليفون معك. الكاش، المشكلة ديال الكاش، انا عندي المشكل déjà في المغرب، دائما كيكون عندك الكاش باش تقدر تخلص الكارديانات وداك الشيء كامل، كيكون عندك ديك الزريقه وكتعطي ديك الزريقه والزوينه، ياك؟ الناس it feels so good. ولكن المشكل ديالها هي كيرجع عندك الصرف، الصرف ما كتعرفش فين تحطو، كيبقى عندك كيبرزتك في جيبك ولا في طوموبيلتك ولا في، bien sûr. انا كندير، انت حيت انت بنت عندك ال sac. Non، ما كندير ساكي ما فيه. شوف، انا بعدا نقول يعني فيه هاد لما ال gloss. سرقني ال sac ديالي، ما فيه والو. الدراري والو. سرقوا فاش تولي. حاجة تدي غير فيه تبارك الله داك ال sac فيه، انا كليكم. صح، ما علينا. شتو carte crédit هابي بوني. لكن انا عندي سكوت. لا عندك ما عندي والو. حنا غير معافرين مع الوقت ومقاتلين. بارك الله عليك، بارك الله على مجدولين. الله يبارك. قاتل مع الوقت. كيعجبني كاش، نقول لك علاش، parce que chaque fois كيطرا ليا مشكل مع الكاش. دابا انا عاوتاني فاش هضرت جاوبت على برا المغرب، فاش طرا لي داك المشكل عقدني vraiment، عقدني، راه بكيت انا فيه. لقيت راسي بلا فلوس في وسط اندونيسيا، يعني ماشي حتى في l'Europe كاينين صحابك et tout، فهمتيني؟ et en même temps ماشي حتى زعما ناري، علاش خصها توقع لي انا دابايا؟ علاش ما اش وقعت دابا؟ ما عرفت. Alors انا نشرح لك simple. يلا غادي نرجع من نوسا بينيدا، واحد نوسا بينيدا، واحد l'île، واحد الجزيرة بعيدة على بالي اللي كترجع لها بال bateau. OK، donc رجعت نوسا بينيدا، يلا مريزيرفين l'hôtel، غادي ندخل l'hôtel ودايره باش نخلص انا sur place، parce que كان l'application مبغاتش تخدم. المهم بغيت نخلص sur place، جيت باش نخلص ب la carte ما بغاتش، ما بغاتش. OK، مشيت directement ال ATM كاع guichet bancaire، voilà باش نتيري فلوس. دابا انا واحد القضيه، العمله ديال اندونيسيا كتساوي تقريبا 16100 ل 10 دراهم ولا الاورو واحد. donc تخيلوا العملة شحال ال valeur ديالها، المهم هابطة بزاف. donc انايا مع غنمشي للكاب غادي ندير 3 مليون ديالهم، بغيت نتيرها في دقه واحده. بالنسبة لي انا، حيت العملة ديال 3 مليون راه مساوية عندي انا والو بالدرهم ولا بالاورو، c'est rien، mais بالنسبة لهم هما it's a lot. تبلوكا، صرت ليا la carte sans بلا ما يشرحوا لي حتى شي حاجه. صرتوا لي la carte، ومع صرت لي la carte عيطت اللعيبة ديالهم، هذاك ال numéro ما تيجاوبش. رجعت l'hôtel قلت ليها والكاش ما بقاش ليا، زعما انا غادا باش نتيري ال cash parce que la carte ما بغاش تخلص ليا. و la carte علاش ما بغاش تخلص؟ parce que تيريت فيها بزاف بزاف. تبارك الله، كي commande داكشي. تبلوكات ليا la carte، والله تيريت بها، زعما ساليت la dotation كاملة touristique كاملة ساليتها، parce que شهرين وانا مسافر، parce que قبل كنت في دبي. دبي كنت دبي غالي داكشي. et sachant que في دبي ما كنتش vraiment تتسافر، كنت في خدمه، زعما vraiment for content. مشيت بقيت كن les athlètes، زعما ما عقلتش على راسي انا مشيت وتساريت. زعما دبي والله 11 انا ناعسه KO، كنفيق مع 6 نيشان la salle، صور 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 صور، réunion ولا كاين شي حاجه، parce que كاين laboratoire عندنا تمايا. et صافي direction. المهم اندونيسيا جات القضيه، فهمتي؟ هي هذيك. donc بقى فيا الحال، المهم بقى فيا الحال. واحد القضية انني عيطت، المهم عيطوا داروا report ديالهم، قال لي هاد البنكه منين؟ مغربيه؟ لا ما عرفناهاش، يقدروا يتجسوا لينا على les données ديالنا، طا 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 طا، زعما ماشي اوروبيه، ماشي استراليه، ماشي، زعما حسيت بديك القضيه. داكشي علاش دايما خاصك تكون عندك كاش. لا، داكشي علاش دايما خاصك تكون عندك ال cash، déjà الا مسافر obligé. destroyed. عرفتي بغيت نشدها نقول لها راه انا gonna destroy. عرفتي ما بغاتش، عرفتي كنبان ليها انا باغا، راه I have nowhere، ما عندي فين نمشي. لا. بقاش ليا فيا ما عنديش الكاش، ما عنديش فين نبات. ولكن مجدولين، حيد عليا السفر، هضري على المغرب، cash or card؟ على حساب شنو؟ ناري، عرفتي اللي كيف حسيت هضرنا هنا بزاف. المهم هذه تي story time، شي مرة نعاود لكم. ان شاء الله نهضروا. مشى ليا passeport في اندونيسيا aussi. ان شاء الله. المهم فكرني فكر، عطا الله من نهضروا، عطا الله ما يتقال. Next. سؤال على التغذية، واش كتاكلوا الفواكه ولا كتعصروهم؟ Eating. Eating fruits. هكاك كنبغيك. اليوم علاش؟ Parce que automatiquement fruits فاش كيكونوا مطحونين كيترانسفورماو لينا ال résultat ديالهم en sucre، سكر، donc ما كنستافدوش منهم vraiment من القيمة الغذائية ديالهم الا كليناهم هكا. وها علاش عاوتاني spécialiste nutrition sportive معنا الغزال هذا وداك الشيء غالي وهذاك. انت علاش كيعجبوك تاكلهم raw fruits؟ اولا حيت هذا قبل داكشي اللي قلتي، حيت automatiquement ملي كتبروسيسيهم وكتميكسيهم السكر كيتزاد، donc داكشي ما مزيانش. وثانيا انا كيعجبني ناكل، ما كيعجبنيش نشرب. كيعجبني ناكل ونحس بداك le fruit كنماستيكي زوين، المذاق كامل داخل ليا في فمي. كيعجبني انا داكشي، alors que ملي كتشربو ماشي بحال هذوك، عنده مذاق اخر. Mix, yes. It's mixed، donc انا كيعجبني ناكل. برافو عليك، top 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 top. نتوما واش كيعجبكم داكشي؟ وانتم كي كيعجبكم؟ تاخذوا ال plate ديالكم jus ولا مقطعين هكا bol. المهم bol انا كتجيني غزاله صافي. اوي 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 اوي، bol fruits. انا كنفرح زعما فاش انا كنفرح color. Couleur et tout، voilà. Bah écoutez، l'équipe كيقولوا لي باللي البودكاست راه سالا، mais انا ما سخيتش، ما كانش نزيد شي 20 ساعه. واش سالا؟ يلاه بدينا. ياك شي؟ ساعة حنا وكنصوروا. C'est incroyable، ها ساعه. واو. ما دائما ما كنحسوش بالوقت كيدوز الصراحه، بحال quand it's friends conversation اللي كنبارطاجيو معكم حتى نتوما، باش نتوما تقدروا تستافدوا من داكشي اللي كنقولوا. ونتمنى استفدتوا من داكشي اللي كنقولوا، ونتمنى كيعجبكم بودكاست، ونتمنى تابونيتيو. الا باقي ما تابوناو، تابوناو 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 تابوناو. وخليو لينا les liens les vidéos. المهم لا خليتو لينا غتشوفوهم حنا، ولكن شوفوا كيفاش ديروا باش تخليو لينا des vidéos، l'équipe غيسيليكسيونيو وغادي يصيفطوا لينا حنايا. ما تنساوش خلينا l'avis ديالكم في les commentaires، ما تحشموش واخا تكون حاجة خايبة وزوينه، parce que بغينا ديفلوبي في هذا البودكاست، parce que عاجبنا الحال and we are doing things effortlessly. هادشي راه غير vraiment غير ضاحكين. دابا بانو كاين الا درنا effort وداك الشيء. Style style style. Stylé. Donc ما تنساوش تابوناو ليا المامبا، نتلاقاو مجدولين. في جديد لا موروكو بودكاست. Bisous، bye. وشوف ما تزابيش.